السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. معكم فريق reaction في فيديو جديد و reaction جديده. فلان يلا نزل track غير دابا، يلا نشوفوا هاد ال track جديد ديال فلان. Let's go. يلا شباب نشوفوا ال track ديال فلان اللي سميتو شايف شحال، غير هو bande-annonce ديال شي مسلسل يمكن رمضاني اللي سميتو اختيار الاول. عارفين فاش كيكون شي فنان تيدير générique على شي مسلسل، طبيعة الحال غيكون مسلسل زوين بحال ولاد الحلال، مسلسل اللي ما كرهناش انه يديروا الجزء الثاني ديالو، ولكن للاسف بقات واقفة في الجزء الاول، ونتمناو انهم يديروا الجزء الثاني ديالو. المهم الخوت، قبل ما نضغطوا على play تنزلوا تشتركوا في قناتي لا اول مرة تشوف فريق reaction، و like ودينا رايك في التعليقات. غير هو واحد النقيطه، دخلوا عندي انستغرام تابوناو فيه باش نبداو نديروا واحد ال sondage على التراكات اللي كتكتبوا ليا في التعليقات، باش اننا نديروا جميع التراكات ويكون ديمقراطية في الموضوع، باش حتى شي واحد ما يغضب علينا ولا شي حاجة. OK شباب، يلا ضغط لي على play، check the mic، check the sound، check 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 it up، play. اي اختيار الاول. فلان in the house. Yeah. ساعة كتجي غدارة ما طونداش، دنيا وحدة ما كاش saison deux، خطوة بالحساب ترميتها في ال milieu، يوم داخل في الريستو تبريزونتي، الهم بيا تعبات تحكي طول، شحال مني ما جا حد كونتات. هاد الممثلات على هاد الممثلات، الهم بيا تعبات تحكي طول، شحال مني ما جا حد كونتات، وانا شايفك صغير في الخلطة كون sérieux، نعرفك واش تسوام واش تفريكونتي، قال ندير اللي والي غفلة داير هدات وغلط في عباد وغرات وهيبة، ناس يموتوا لا قريبة، كاين اللي شاركوا بالعالي الله يستروا الوفاء، غرات والهيبة وكاين اللي شاركوا بالعالي الله يستر. هدات وغلط في عباد وغرات وهيبة، غرات والهيبة، ناس يموتوا لا قريبة، كاين اللي شاركوا بالعالي الله يستروا الوفات، يمنوا بالشوفات وطاحوا في مصيبة، طريق العوجة لصعيبة، وانا شايف شحال اللي حكايته فنات ومتوحش زيارة. اوه على طلع صعيبة، وانا شايف شحال اللي حكايته فنات ومتوحش زيارة، شكون جايب اخباره مفعاله حبيب ونساه، يا سلام. وانا شايف شحال كان عنده شوا. احسن اختيار ان فلان داير générique ديال هذا المسلسل هذا، واخا هو اسمه الاختيار الاول، ولكن الاختيار الاول هو فلان دار هذا ال générique هذا. فنان فنان. ومشالو خسارة في غفلة غلط دبارة، كل قلبه عنده هواه، وانا شايف شحال اللي حكايته فنات ومتوحش زيارة، شكون جايب اخباره مفعاله حبيب ونساه، وانا شايف شحال كان عنده شوا ومشالو خسارة في غفلة غلط دبارة، كل قلبه عنده هواه. شافت عيني تنكالمي، كان قادر يفيتي لي صارمي، عشرة خربولها في البارامتر، عشرة استقتلون كرمك، بات نسقسي ناسي طار لي. لو كيدير تكنيك فلان، تكنيك ديالو واعر. هذا هو الراب، ديما خص يكون موضوع الخوت. عشرة استقتلون كرمك، بات نسقسي ناسي طار لي، يحاسب برقابي في الكارنة، يوم جنة وغدوة ظلمات، حارق كبدك الجنة ويوم الظلم، ياو كيما الكرمال، مال حبيبي ما ينصاب، في يدي صورة وغايب صوت، قبالة وما متلف حروفي، ما راجع غير في يدي trophy، شاري هضرة وداير صوت، اللي بايع رجله وداير صوت، وانا باغي واحد ماما شوفي، قابلها كحلة مطفي خوفي، وانا شايف شحال اللي حكايته فنات ومتوحش زيارة، شكون جايب اخباره مفعاله حبيب ونساه. واه على plan كي داير هاد ال plan هذا، قهوة شعبية، واحد كيبيع السرديل تقريبا، وقيلا بان ليا جميع الاحياء الشعبية غتلقى بحال هاد. الساط هذا قهوة شعبية وكيسترزق ولد دربكم، فهمتي، كيدبر على راسو. يا سلام يا سلام. وانا شايف شحال كان عنده choix ومشالو خسارة. في غفلة غلط دبارة، كل قلبه عنده هوا. وانا شايف شحال حكايته فناتو متوحش زيارة. اخو مرزوق كاين في المسلسل. شكون جايب اخباره مفعاله حبيب ونساه. وانا شايف شحال كان عنده choix ومشالو خسارة. في غفلة غلط دبارة، كل قلبه عنده هواه. هادشي واحد ال vibe، واحد ال feeling في هذا ال refrain بزاف. hook واعر، hook top. هادي الجي هادي ولا يا فلان no track bande-annonce، اختيار الاول، مسلسل جديد يمكن على رمضان. يا سلام، good work معلم، يا سلام يا سلام. يا سلام، تمتعت، شفت معاه هاد ال track. واللي زوين ان فاش كيكون في ال générique شي واحد اللي تيكون تيحط performance واعر. دابا هاد ال générique هذا بعض المرات شي générique كتبغي تزابي، حيد عليه هاد ال générique هذا. كي دابا هذا كلشي غيبقى بنادم ربدا كامل 30 يوم باش قد تمزك لا ال track هذا في هاد المسلسل. ولكن اختيار مزيان ان فلان هو اللي دار ال générique ديال هاد المسلسل، ونشوفوه، نقدروا نشوفوه ان شاء الله. هو هذا ما كان اختيار الاول. المهم بلا ما نهضروا على ال performance ديال فلان، حيت بزاف techniquement ولا ال flow ولا lyrics راه ماشي جابوا فلان هو اللي دار ال générique. هادشي اللي كاين. وإلا عجبتكم ال réaction هبطوا اشتركوا في القناة وفعل الجرس وعطينا like وعطينا رايك في هاد ال générique top وهاد ال bande-annonce ديال هاد المسلسل اللي قلنا الاختيار الاول في التعليقات. وشوفوكم في فيديو اخر، تهلاو.